هنا بغداد اللي دائما ما تدعم الشباب، هاي الشريحة شباب المهمشه اللي ما عليهم اضواء، فتحيه كبيرة بحجم ابداع هنا بغداد. شكرا لك يا حبيبي. بمشوارنا الفني نبدأ ويا الفنان ببداياته. اماني علاء كيف دخلت المسرح؟ من صاحب الفضل على اماني علاء اللي دخلها المسرح؟ الله سبحانه وتعالى، الله هو صاحب الفضل، ماكو واحد. ونعم بالله، لكن اكو لا، ماكو واحد صاحب فضل على واحد بهذا الزمن. ماكو واحد، اللي يريد يصير هو يصنع نفسه بنفسه. بعدين ارسلان شنو هاي مال ممثل؟ هاي ما ادري بكلامي. اعلام مو مثلت وياك بسامكو؟ كم حلقة عندي بسامكو؟ 15 وانت عندك 20. انت صار لك سنين تشتغلين وانا طول 15 حلقة، يعني ليش يعني الاعلام ما يصير يمثل؟ لا يصير، بس لا ممكن. زين انت بسامكو مو شفتيني؟ ما اتذكر. اذا انت عمل اسمه شايفته انا عام لا مو مشايفته، سامي قفطان بدا بحلقتين انا بديت ب 15 حلقة. دي اول شنو تقيس روحك بسامي قفطان؟ مو لا، تحياتنا للجبل الشامخ. اي دير بالك. لكن انا جاي اقول لك دير بالك في الموضوع. دير بالك. okay مستمر اكيد. انا احنا هيك نتلاشى انا دائما. لا اماني انا هيك. طيب جوزاء. جوزاء، اذا جوزاء قلدني هذا الولد هواي والله قلدني. انت متاثرة بيه. ترى احكي. ايش تحكي؟ يلا احكي. ترى احكي. okay. يا انت اكبر مني انا انجم منك فانت تقلدني. امانه على اقرب الاعمال. تحياتي لك استاذ علي مرجاح. قبل فترة انا وامانه نمشي بالعرصات وشافوها شباب خمسة انتحروا، نجمه مميزة وقعوا. لا ممكن، ليش لا مو هيك، مو هيك. بس هسه انت ايش قد صار لك بالوسط؟ اريد واحد يعرفك بالشارع ماكو. لين تدري ليش؟ لا ما ادري ليش. سهل، لكن انا اريد اوصل يعني بايه بايه، ما اريد مثلا هسه انت صار لك 50 سنة، يمتى تصعد السلم؟ طيب.